اهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناة باب كندا. ما تنسوش تشاركوا ودعموا القناة ونشروا الفيديوهات لكي تعم الفائدة للجميع. مرحبا بكم. غادي نتكلم لكم واحد الموضوع. في اي انسان كيشوف راسو انه عنده تجربة، عنده مهنة، عنده خبرة، طلبة جامعيين، الناس كيشوفوا في راسهم عندهم كفاءات ويقدروا يفيدوا المجتمع ومجتمعات خارج البلد ديالهم. هنا كندا، وهاد السنة كيف كتشوفوا راه الاقتصاد كيتحل، كلشي كيتحل. 28 في شهر ماي بداو كيحلوا في الاقتصاد ديالهم، ومحتاجين الناس. مني كنقول محتاجين الناس، نعم محتاجين الناس، يعني من غير العمال وعقود العمل. كنصح الناس يتسجلوا في ملتقى التشغيل ديال كيبيك اللي غادي يكون في شهر يوليو جويي هاد السنة. راه كاين في الحلقة ما قبل الأخيرة فيها الاستمارة ملؤوها، وتقبل الملف ديالك راه غادي يرسلوا لك انفيتاسيون لإجراء المقابلة العمل مع المشغل مباشرة ومجانية. رجعوا الحلقة راه مهمة، كنأكدها كل حلقة. ما خسرتوا لا تخسرون أي شيء مادام الأمور راه مجانية. خصك عاد تكون فيك الظروف، يكونوا فيك عندك الإمكانيات، المتطلبات. هذا الموضوع ديال هنا غادي نتكلم عليه راه طريقه قانونيه، ودائما مصادر حكوميه الاكيده، ماشي كلام الانستغرام ولا غيره. كاينه طريقه قانونيه وكتحبدها، الحكومه ديال كندا وحكومه الاقاليم كيشجعوا عليها لانها بالنسبه لهم مناسبه، ما كيأديوش اثمنه غاليه وكيستافدوا، والاقتصاد كيستافد، وحتى نتوما غادي تستافدوا نفكم الشروط. الا وهي طريقه التطوع. طلبة جامعيين، طلبة يلا حصلوا على البكالوريا، الناس فيهم عندهم خبرات في الصحة، في البناء، في المراعي، لي فارم، يعني في الضيعات الفلاحية. مهم جدا هاد الناس في أي ميدان، حتى في البناء، حتى في مساعدة في الطرق ورعاية الأطفال، رعاية المسنين. كلهم هادوك يحتاجوا البينيفولا، المتطوعون. علاش؟ لان ما كيعطوكمش الثمن، كيعطيكم الاكل والشرب، وكيعطوكم كيفاش كنسموها لارجون دو بوش، يعني واحد المصروف كل اسبوع باش تمشي به المقهى وتعمل. اذا انت كتادي واحد، صراحه الدوله كتستافد منك مباشره. غادي نقولها لكم انك دير الشغل ديال واحد كياخذ 25 30 دولار في الساعه، كتعملو انت بدون شيء. انت اش غتستافد؟ غادي تستافد التجربه الكنديه. وغادي نعطيك واحد النصيحه، راه في القانون هنا منين وصلتي وحصلتي على هذا البينيفولا يعني التطوع، مني تدخل وتبدا هاد التطوع ديالك، دير طلب تصريح عمل، دوموند دو بيرمي طرافاي اوفر. من حقك، نعم من حقك. حتى الناس اللي متواجدين هنا كسياحه كنعطيكم هاد النصيحه، شوفوا المراكز ديال التطوع راه مهمه. انا بغيتي تبقى في كندا، مني كتعمل هاد الطريقه وكتبدا التطوع، كيقبلوا لك التطوع ديالك، ممكن دير تصريح على بيرمي طرافاي اوفر بي اون لاتر دابوي من داك لورغانيزم اللي انت معاه. سيبوزون انت في رعايه المسنين وش حاجه، كيعملوا لك اون لاتر دابوي، رساله دعم، وكديرها في الملف ديالك طلب تصريح عمل مفتوح. عندك حظوظ اكبر باش تبقى هنا، لانك ديجا انت هنا، وديجا انك في عندك تجربه كنديه. كاينين مواقع كيف كتشوفوا معايا. ندخلوا للموضوع. شفتوه انا كنتكلم معكم غوفرنمون دو كندا، هذا قانون، ماشي كنجيبوه من ريوسنا ولا شي حاجه. كيسكو لو بينيفولا، ما هو التطوع؟ التطوع غادي نشرحوه بالعربيه، هو انك تعطي واحد، كيف قلت، واحد العمل بدون مقابل. هي هاتي كتعطي واحد الشغل، الخدمه مجانيه بدون مقابل. هما كيعطوك المأكل والمشرب وواحد ارجون، فلوس بس مصاريف باش كتمشي للمقهى، باش تخرج وداكشي. كيعطوك فرضا جو كروا 300 دولار باغ سيمين ولا 400، سا ديبا، ولكن ما يمكنش حتى شي حاجه هنا. هذه طريقه قانونيه التطوع في الضيعات الفلاحيه، في رعايه كيف قلت المسنين والاطفال كلهم. هذه غوفرنمون كندا كتشرح لكم شنو هو التطوع باش كنعرفوا شنو هو. ابارتيغ ممكن التطوع كتعملو من المنزل ديالك، تيلي كونفيرونس، تيلي ترافاي، راه قد تكلمنا عليها، من البلد ديالك، وكتعملوا واحد العلاقه في مكتب، في جردة، في حديقه، à l'étranger بالنسبه تعملوا على برا، avec famille et vos amis, seul, durant la période estivale, une fois par année, tous les jours, maintenant ou plus tard, à court terme. Bon, هادشي كله
باسي لو طون في البينيفولا بالعائله وحدك لكل شيء. حنا كيهمنا حيت كيخاطبوا حتى الكنديين هنا يبغوا يعملوا التطوع كيهم جميع الناس. كاينين ثلاثه الامور هنا، ثلاثه كيفاش نقولوا دي زورغانيزم. ها هم انا كنتكلم معكم غوفرنمون كندا، بينيفول كندا، اكسيون بينيفول كندا، جو فرونتير كندا وكندا. هادو ثلاثه هم يعني معترفه بهم الحكومه الكنديه، ماشي كاينين اخرين خاصين. غادي نوريكم وحده هاي غوفرنمون كندا. سيبوزون ولا مشينا لهاد الاولى بينيفول كندا، ها هي هنا غادي نخليها لكم. نتوما دائما كنصحكم غادي تقراوها. ها هي لاديزيون يعني اشتراك، كيفاش كتشاركوا، شنو هي هاد البينيفول كيفاش. انا شفتها وعرفتها. غنخلي لكم نتوما هي كونتاكتينو فيت ان دون. هادي بالنسبه للناس اللي كاينين هنا وغيرهم اللي بغاو كيعطيو واحد البينيفولا. هي هادي راه بدون عندهم خدمه مجانيه بدون مقابل. الناس راه كاينين ناس هنا كيعطيو يعني 20 دولار 1000 دولار سا ديبون. كاين اغنياء كيعطيو اكثر. جمعيات راك عارفينهم، بلوك بارلون بينيفولا، كونتاكتينو. نتوما كاين هنا كيفاش كدير لاديزيون. هنا ها هي كتجي ليها ملي كيكونوا عندك سيدونتيفي كتفتح واحد الحساب وكتدخل المعلومات ديالك باش كتولي ها هي جو فو فير دي بينيفولا ولا تو فو ديفينيغ ان بينيفول، سي سا. كتكليكي عليها وكتدخل ليه وكتعمر الاستماره ديالك باش كتولي متطوع. تقبل حساب الاختصاصات ديالك كيتصلوا بك وكيعملوا معك الاجراءات باش كيعطوك رساله دعم وقبول باش تحصل على تاشيره. الا كانت دوله سيبوزون انت عندك جنسيه اسبانيه ولا شي حاجه، ما غاديش ولا فرنسيه، ما غاديش تحتاج فيزا، غتجي مباشره. انت من دوله اخرى مغاربيه ولا عربيه غادي تحتاج تاشيره. اذا هما كيعطوك واحد الرساله باش كيضمنوك انك تجي كتسدي للسفاره باش تحصل على تاشيره وكتجي كمتطوع. لا قبلوا الملف ديالك، دائما خص الملف ديالك يتقبل. واش سيبوزون شنو هي المهنه باش تقدر تساعدهم، مهم هادشي. كاينه وحده هنا هذه عندي عليها تحفظ ولكن غنعطيها لكم باش نكون معكم دائما صريح. هي معترف بها workaway.info انسكريبسيون سهله. هذه مباشره كديك العائلات وداك الشيء. شنو اللي لقيت فيها انا هنا؟ مني كتبغي كطلب منك انك تادي واحد الثمن ديال لاسيرونس. هي اللي جاتني شويه بون، نخليها لكم كوميم تروفي ان اودز، يعني شي واحد يستقبلك. كاينين في كندا كلها، هي كتقلب في ما بغيتي. ولكن مني كتبغي تعمل كومون سانسكريغ، ها هم هنا كيطلبوا لك اسيرونس انويال، يعني تامين كل سنه. جو ان كونت انديفيديوال، اما تجي انت والعائله ديالك، اما تجي بوحدك كيف ما بغيتي انت والعائله. 56 دولار في السنه. هذه تامين. الحاجه الوحيده اللي كيطلبوها انا المهم عندي تحفظ. نتوما غتعرفوا واش كتعملوا. اللي يبغي يمشي معاهم يمشي، كيدير انسكريبسيون وكت كدير لانسكريبسيون. سيبوزون هاي غادي نكليكي عليها نون دانتيليزاتور بلا بلا جي لو. ها هي الكونت، كتفتح كونت معاهم. كنظن حتى انا ما فتحتش كونت وما نقدرش نفتح كونت باش نكون صريح معكم. غادي تفتح كونت يعني معاهم، ترسلوا لهم المعلومات ديالكم. كنظن لا تقبل الملف ديالكم عاد يطلبوا لكم التامين، حيت حاجه طبيعيه بالنسبه لي انا. ما يمكنش انا في القانون تخلص شي حاجه باقي ما حصلتيش عليها. في القانون في كندا نشرحها لكم. السيرفيس حتى كتلقاه عاد باش كتخلص عليه، ماشي تخلص قبل ما تلقاه. ما كايناش في قانون كندا انا. اذا كنظن ما خسرتوا والو. دخلوا المراحل ديالهم، ها هي لاديزيون، الاستماره ديالهم، عمروها، تقبل الملف ديالكم وقالوا لكم حتى لاسيرونس راه مهم. التامين حاجه راه انا معاهم 45 دولار ماشي شي حاجه بحال كتقولوا 300 درهم من 400. خصو يقبلوكم. لا تقبلتي قال لك مرحبا. اما ما قبلوكمش يقول لك خلص لي اسيرونس قبل، هذه سا مارش با، ما تعملوهاش. كون صريح معكم. غالبا ارجع الموضوع كنظن حتى كتقبل باش يطلبوا لك لاسيرونس، حيت حاجه بديهيه ومنطقيه. الملف الاستماره ديالهم وتكملوا معهم. انا ما غاديش نقدر نعمر لان هادشي استمارات حكوميه شبه حكوميه ما غاديش ندخل ليها باش ما ناخذش مكان ديال شخص اخر. هذا هو المبدا ديالي.
هذه طرق من طرق القانونية التطوع، كاينين جوج، وكويدات انفو، وكاينه ديال هذه اللي تابعه لكندا، ها هي فورميلار ديال المنظمه تابعه لكندا بينيفولا. طريقه من الطرق انت ولا العائله ديالك ولا انت سيرتو في الاختصاصات اللي عندك. كنتمنى لكم التوفيق، حد سعيد دائما بطرق قانونيه واجراءات سهله ومبسطه لكي تدخل وتحصل على طريقه من الطرق باش تحصل على اقامه هنا بكندا. لان انا دخلت هنا كمتطوع، دير طلب على تصريح مؤقت، يعني اقامه مؤقته برساله دعم ديال هاد الجمعيات ولا ديال ديك الجمعيه اللي احتضناتك. فكرتوني راك انت جمعيات دينيه، بالنسبه للناس اللي كيديروا التطوع في ميادين دينيه راه كاينه هنا. كاين جمعيات رياضيه فكرتوني فيها قبل ما نسالي، حتى هم كاينين جمعيات رياضيه ثقافيه، كلهم كاع جميع الانواع، ولكن كل جمعيه واختصاص ديالها. ما نطولش عليكم، دعموا القناه، اشتركوا، والى اللقاء.